السلام عليكم. اليوم بغيت ندير لكم واحد الفيديو مهم بزاف اللي هو ديال الجوب اتيديون، حيت بزاف كل واحد كيسولني بوحدو شنو فين ممكن ندفع. زعما واش كاينين بزاف د البلايص فين تقلب على جوب اتيديون، شنو هما لي جوب اتيديون نقدروا نديرو. جونغ واش لي بتيت فيل فيهم لي جوب اتيديون ولا لا. دونك انا اليوم قلت غادي نهضر على هذا الموضوع اون فوا بور توت، نهضر عليه يعني بصفاش يعني اون جينيرال. اول حاجه بعد اللي خصكم تعرفوا هو كاينين بزاف لي سيت ديال لي جوب اتيديون. اول واحد هو اللي دابا انا ديجا كنوريه لكم، اللي هو الجوبافيز. هاد الجوبافيز هذا عنده علاقه بالكروس، يعني تقدروا تلقاو فيه حتى الخدامين اللي مثلا الا كنتو ساكنين في الكروس اللي نتوما ساكنين فيه يقدروا يعطيوكم دي زوفر ديال شي خدمه. ما عرفتش يعني شنو خدامين اللي ممكن زعما تخدموا في الريستو ديال الكروس، ممكن تخدموا في الكافيتيريا، ممكن تخدموا مهم شي حاجه بحال هكا، تخدموا في الادمينستراسيون ديروا فوتوكوبي ولا مهم شي حاجه بحال هكا. وغتكون مزيانه حيت غتكون قريبه عليكم وما غاديش تضربوا تماره بزاف. المهم هذا لو سيت هذا كيف كتشوفوا ديال لي ستوديون مكتوبه ديجا اتوديون. الوغ كتدخلوا ليه كتلقاو فوتر فيل. نقولوا باغ اكزومبل انا بغيت نقلب على جوب اتوديون، غادي نكتب روان. فوالا معطوني روان، كاينه روان دي فيل لي روان هادو سون كتشوفوا كلشي فيهم روان مي هادو كلهم سون دي فيل دي بتيت فيل حدا روان. دونك انا نختار روان يعني الرئيسيه. و فوتر دومين يعني شنو الدومين اللي بغيتو نتوما تقلبوا فيه على واش ايد دوميسيل، واش انيماسيون لوازير سبور، بيرو ادمينستراسيون، اوتيلري ريستوراسيون، كوليكتيفيتي فونت ديستريبيسيون ولا شي دومين واحد اخر. المهم نقولوا حنايا باغ اكزومبل بغينا نقلبوا في بيرو ادمينستراسيون، غادي نشوفوا لي زانونس. فوالا كيف كتشوفوا هنايا في الجنب ما غوشاش كيعطيوك لي كريتير اللي بغيتي تدخل نتايا، يعني شنو لا ريجيون مثلا اللي بغيتي تخدم فيها، ديبارتمون، تيب دو كونطرا، تيب دومبلويور، تقدر تختار اللي بغيتي. فوالا دونك هنا كاينه كيف كتشوفوا كارت ليست، نكليكي على ليست. annonce par 6 pages، كليكيو على afficher. اي فوالا وهنا غادي تلقاو لا ديسكريبسيون ديال لي جوب اللي كاينين. ريمونيراسيون كيف كتشوفوا هنايا كيديروا لكم حتى الريمونيراسيون اللي تقدروا ديروا. مثلا هاد لوفر هادي ressources humaines ميسيون 3 mois Rouen، rémunération 8,19 8,19 net par heure à partir du 1/2/2018. description du poste voilà 35 ساعة par semaine, bureau administration. هذا c'est un stage de 3 mois. expérience débutée pas de problème. فوالا كيف كتشوفوا تقدروا باغ اكزومبل ديروا انيماسيون لوازير سبور وتشوفوا. هنا لا ديسكريبسيون كاينه 3 انيماتور مي هادي سي ان اوفر سي دي دي. هذا ce n'est pas un job étudiant, c'est un emploi NUT. المهم هنا كتنزلوا كيف كتشوفوا في السيت. كاينه هنا ديال البلاصه ديال الكروز ديال اللوجمون، لا بورس ديال اللوجمون اللي هي ماشي لينا حنايا ديال لي ستوديون فرونسي. وهنايا كيحطوا لكم لو كروس لو كروس ريكروت، صافي كيعطيوكم دي زوفر اللي دايرهم الكروس. شوك بيرسونيل انتروتيان ميناج يعني اللي بغا يدير الميناج، اجون انتروتيان دو لانج، سي دي دي 8 جور. وهنا شنو دايرين بيرو هادو بغاو غير بور 8 جور،
يعني بغيتو تخدموا مثلا شي سيمانه بغيتو ديروا فيها جوب ايتوديون، ممكن ديروا هاد القضيه. بيرو سوك حيت هي عاوتاني دايرين سي دي دي 5 موا ستاندار 5 موا فوالا. يعني تقدروا تدخلوا هنا لهاد البلاصه لو كروس ريكروت وتشوفوا لي جوب اللي ممكن ديروهم في الكروس. هذا السيت الاولاني هذا. تاني سيت اللي بغيت نهضر لكم عليه وديما كنهضر لكم عليه اللي هو لو بون كوان. هو ماشي سيت خاص غير بلي جوب ايتوديون، هو سيت فيه اي حاجه بغيتوها، يعني جونغ افيتو ديال المغرب. الوغ كتدخلوا كتكتبوا في جوجل لو بون كوان كيعطيكم هاد لاباج، كتكليكيو على فوار تو لي زوفر كيعطيكم هاد الباج الثانيه هادي. الوغ ملي كيعطيكم هاد لاباج هادي كتعطيكم هنا داكشي اللي بغيتو تقلبوا. مثلا كيقول لك كو شيرشي فو، الوغ مثلا غادي نديرو امبلوا، ويعطيوك لا فيل اللي بغيتي دير سوا لا فيل سوا لو كود بوستال. الوغ نكليكيو على ريشيرشي. ولا الا كان عندكم بيرمي ممكن انكم ديروا شوفور مثلا في ليتي، جوب d'étudiant pour l'été، préparateur commande. فوالا كيف تشوفوا يعني هنا تقدروا تلقاو بزاف ديال الخدامي. soutien scolaire بحال هنا دايرين aide à la rédaction des salaires des adultes plutôt، dépanneur، couvreur، cuisinier، كان عندكم على cuisine. دونك هنايا يعني غادي تلقاو بزاف ديال لي زوفر. وكنصحكم تدخلوا لهاد السيت دائما لو بون كوان ميم الا بغيتو تقلبوا على اللوجمون، حيتاش غادي ينفعكم بزاف بزاف، سورتو الا جيتو لهنا يعني ما كنتوش خديتو الكروس ولا ما بغيتوش تسكنوا في الكروس، غادي ينفعكم بزاف هاد لو بون كوان. انا كنت كنقلب فيه قبل ما نجي. وكاين هاد بول امبلوا. هاد بول امبلوا حتى هو ماشي خاص غير بالجوب ايتوديون، فيه كاع داكشي، فيه يعني حتى من بعد ملي تاخدوا الدبلوم ان شاء الله غادي تقلبوا فيه. كتدخلوا هنا كديروا لو ليو دو طرافاي الميتي اللي بغيتو، كيخرجوا لكم دي ميلي ديال لي زوفر. هاد لو سيت هو يعني كنصحكم به بزاف. واخر سيت كنصحكم به هو هاد انديد. هذا اللي هو سيت مزيان بزاف، وتلقاو فيه يعني بغيتو تقلبوا على لي ستاج وداكشي، يعني تلقاو لي زوفر كاملين في لي ستاج هنايا لي جوب ايتوديون، كلشي كتكتبوا حتى هو الميتي اللي بغيتو ولا فيل وكيخرج لكم كلشي. هذه من واحد الناحيه. من ناحيه اخرى غادي نهضر لكم عليها دابا، هو لي تيب يعني اشنو ممكن دير في فرنسا كوم جوب ايتوديون. اول حاجه اللي ممكن دير انا اللي كنصح بها بزاف، يعني صراحه ماشي من تجربه شخصيه ولكن من تجربه ديال الناس اللي كنشوفتهم يعني معايا، يعني سيتوديون اللي كيقراو معايا، هو كيقدروا يخدموا في لافاك. يعني تمشي لافاك وتسولهم واش عندهم دي زوفر، وغادي تكون مزيانه بزاف من ناحيه ديال الكونسيلياسيون ديال الكونسيلياسيون انتر لو طون l'emploi du temps et le travail le boulot. حيتاش لافاك ما عندهاش الحق يعني لانترديكسيون باش انهم يخدموكم في الوقت اللي نتوما عندكم فيه القرايه. راه كل مشيتو لاي بلاصه واحده اخرى ما غاديش يتسوقوا لكم لهاد القضيه. لافاك ما عندهاش الحق. الوغ يعني لافاك شنو ممكن تعطيكم كوم اوفر؟ ممكن تعطيكم ديروا لاكو ديال لي نوفوز ايتوديون، ممكن تعطيكم ديروا شي توتوريال مثلا كيفاش توريو لي نوفوز ايتوديون كيفاش يدخلوا السيت ديال لافاك، كيفاش يتعاملوا مع لو ان تي ديال لافاك. ممكن تخدموا في لا بيبليوتيك جونغ تاع ديروا لونغيسترومون ديال الكتب اللي خرجوا واللي غيدخلوا، وتجاوبوا في التليفون فوالا شي حد بغى يدير اون برولونجاسيون ولا شي حاجه. وكاين تاني تقدروا ديروا سوتيان انفورماتيك الا كان عندكم مع الانفورماتيك، يعني تقدروا تعاونوا لي ستوديون اللي عندهم نقص كيديروا لهم ان سوتيان انفورماتيك في لافاك. وكاينه لانيماسيون سوسيال كولتوريل، الا كانوا عندكم مع لي زيفينمون سبورتيف تقدروا تعطيكم يعني الاداره ديروا لانيماسيون ديال شي ايفينمون سبورتيف وتخلصوا عليه. فوالا. وهاد الخدامي هادو كيكونوا من سبتمبر حتى لجوان، يعني لا بيريود ديال القرايه. وتقدروا تخدموا لو 1 جويي يعني حسب ما قلبت، و لو 31 اوت تخدموا نهار كامل. الخدمه الثانيه اللي بغيت نهضر لكم عليها هي اسيستانت ديدوكاسيون، يعني بحال قلتو ان سورفيون في شي ايكول بريفي وفي شي ايكول شي يعني ايكول ديال بريمير. غادي تونكادري تورفيي لي زيليف، يا اما في الوقت ديال الريكرياسيون ديالهم حيت هما كيخافوا عليهم. كاين يعني كيحطوا ولادهم دي زيكول هما غاليين بزاف، الوغ كيخافوا لي زيكول كيبغيو كي ريكروتيو ناس اللي كيحضروا لهم لي زيليف بوندون
لا ريكرياسيون و بوندون ميم لي زيتود، يعني ملي يكونوا مثلا البروف ما كاينش انت غادي تكون كتحضيهم بيرمانونس. فوالا تعلمهم الانترنت، تعلمهم كيفاش يدخلوا، فوالا يعني تسورفيهم. أه ثالث حاجه هي بيبي سيستر، وهذه كتجي مع البنات اكثر. اللي هي غادي صراحه ماشي غير مع يعني البنات، الا كنتو غادي تكونوا في الدار. يعني الا كنتو غادي ديروها في الدار هاد البيبي سيستر، يعني غادي تمشيو مثلا انت اليوم ما قاريش العشيه، عندك واحد من جوج حتى لستة ما قاريش، الوغ شنو غدير؟ غتمشي عند واحد الناس غادي يقولوا لك شوف حنايا غادي نخرجوا، غادي نخليو لك هاد انفون ان بتي انفون، و يعني ولا بيبي ولا جو سي با، غادي يقولوا لك بغيناك تغارديه لينا هاد العشيه كامله، وغادي يتفقوا معاك على لو بري، وانت غتحضري لهم صافي، ملي غيجيو غادي تمشي فحالك. يعني تقدر ماشي ضروري يعني تبقى انغاجي معاهم انك كل سيمانه مثلا غدير معاهم ولا لا، يعني مثلا اليوم نتايا عندك الوقت، يعني غادي غيعيطوا عليك وصافي. كتكون انت ديجا درتي لا سميتك في واحد السيت، درتي لانسكريبسيون، الوغ كيبداو كيسولوك كيقولك واش نتوما واش نتايا انت ديسپونيبل اليوم، كتقول لهم وي صافي كيعيطوا عليك. وحاجه اخرى كاينه عاوتاني اللي هي تقدر تفيدكم، اللي هي تقدروا تخدموا خدمه مزيانه بزاف، تكونوا مثلا نتوما ساكنين حدا واحد الناس اللي هادوك الناس لي بارون ديالهم بجوجهم لي بارون بجوجهم خدامين، عندهم مثلا ان انفون اللي ما كاينش ما دايرينش لي ترونسبور في ليكول ديالو، وما كاينش اللي غيديه للمدرسه. الوغ انت شنو غدير؟ انت مثلا لافاك ديالك كاينه حدا هذيك المدرسه اللي فين كيقراو لهم، غتبقى تسورفييه في الترونسبور، يعني غتديه معاك وتجيبو. هذا هي خدمتك، غتكون النهار كامل. يعني ملي تكون غادي لافاك مثلا تديه معاك، تمشي لافاك تقرا، ملي يكون خارج تاني تجيبو معاك في الطريق، وغادي تخلص على هاد الخدمه. ثالث حاجه هي لو سوتيان سكولير، يعني كاينين دي سيت اللي كيحطوا فيهم الناس دي زانونس بحال هاد لو بون كواني، حتى هو كيحطوا فيه الناس دي دوموند ديال بغاو مثلا شي واحد يعاون ليهم ولدهم في المات الفيزيك، سورتو في هاد لي ماتيير ساينتيفيك وفي كلشي. وهاد السوتيان سكولار نقدر ننصحكم تشوفوا سوا لي سيت، كاين سوا دو سيت، سوا لو بون كوان، سوا سوبر بروف اللي تقدروا نتوما ديروا البروفيل ديالكم فيه والناس يبداو يعيطوا لكم، سوا كاينه كومبليتود اللي نتوما كتعيطوا ليها وكتقولوا لها بلي بغينا نخدموا معاكم، وكتمشيو كدوزوا واحد لونتروتيان، ومن بعد كيبداو هما كيصيفطوكم عند الناس. يعني هو بحال هي كومبليتود سيت اون اجونس اللي حتى هي بيان سور كدي معاك واحد للربح. الوغ الا خدمتي بوحدك في سوبر بروف ولا لو بون كوان، الربح كله كيكون ليك. الخدمه الاخرى اللي ممكن دير انيماتور انيماتريس دو فونت، يعني وهذه بغيت نقولها سورتو البنات اللي دايرين الحجاب. لو بغيتو ديروا جوب اتوديون، كاينين بزاف ديال لي ماغازان ولي بوتيك هنايا اللي كيخدموا بنات بالحجاب. دابا ولات هذه القضيه تيسرات شويه، يعني انا ميم كنشوف يعني كاينين بحال اشام، بحال بيمكي، بحال شنو تاني برومود، يعني هادو مونغو ميم كيخدموا يعني بنات دي فوندوز وهكا دي زانيماتريس دو فونت بالحجاب. الوغ ممكن طونطيو لا شونس ديالكم. وكاين اخر حاجه اللي هي فاست فود، يعني الا كنتي ديجا خدمتي هاد الخدمه، صراحه هاد الخدمه كتجيني انا هي اصعب وحده، خاصك تكون ديجا عندك ليكسبيريونس، سينو غتعذب في الاول وتقدر تسمع بزاف د الهضره. من غير هادشي يعني كاينه حاجه اخرى اللي هي ليفرور افيلو ولا كورسي. فوالا هادشي اللي بغيت نقول لكم، وان شاء الله تجيو تقلبوا مزيان. يعني الجوب اتيديون بالنسبه لي فيل لي بتيت فيل ولا لي غراند فيل راه كاينين بارتو، حيت هادشي اللي كهضرت عليه انا دابا يعني كاين في لي فيل كاملين، ماشي مقتصر، يعني وخاص الواحد غير يقلب مزيان. وكاين يعني انا هادشي اللي قلت لكم يمكن هو من الاسهل الحوايج اللي ممكن تاخذوا منهم فلوس، يعني وما ديروش مجهود كبير، حيت انا كنعرف ميم الناس اللي ممكن خدموا في الفلاحه في الصيف، خدموا في حوايج اللي هما فريمون صعابين. الوغ الا كنتو كتشوفوا هاد لا فيديو اول مره، ما تنساوش ديروا لايك وتكليكيو على الزر ديال صابوني.